سلام، مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم ان شاء الله نمشيو نتفرجوا في الماتش ديال المغرب ضد فرنسا. هنا يلاه وصلنا لل terrain ديال مولاي عبد الله. كما كتشوفوا معايا كانوا الاجواء زوينين الصراحه، ال terrain كبير، كانوا دايرين l'animation ريم ستورمي طوطو. صراحة ما حضرتش الريم، تعطلت شويه، ولكن الحمد لله شديت ستورمي. نخليكم مع الفيديو. كانوا صراحة بزاف ديال الناس وكان زعما l'ambiance واعره. وقالوا يقولوا كلمة الحق، شحال الليلة كنضرب. والصراحة كانوا غناو بزاف ديال الاغاني، كتحس بحال راك في ال concert ديالهم. عندي صاحبي موت معايا اخر باغي يصفيني. هنا بدات كتعمر، بدا كيعمر ال terrain والدنيا الناس. صافي باش دخل طوطو. صراحة تا هو غنى بزاف ديال الاغاني، صراحة كانت l'ambiance واعرة بزاف. L'animation بدات تقريبا مع 6، je pense مع 6 كانت باديه. المهم انا حاولت نخلي لكم لقطات ديال كاع الاغاني اللي دازو. صافي هنايا يبدا الماتش. الجماهير كلشي متحمس وكاين التشجيعات. صافي هنا دار تقريبا الماتش، بدينا كنتفرجوا، كنا متحمسين الصراحة في الاول. هنا باش شد بونو البيلانتي ديال مبابي كنا فرحانين، كنا الحمد لله ما تماركاش علينا، والجمهور كان باقي عنده امل كيشجع على اساس غادي نماركيو، ولكن dommage ما كتبتش. الكره هي هذه فيها ربح وخسارة، ان شاء الله نعوضوها في 2030 ان شاء الله نرجعوا قويين، وحنا فخورين بالمنتخب ديالنا.